عقد وفتنة طلاق وفتنة كل نسبات ضربات ضربات شيء توصيل لنا دوني مناقضة ما بين الشب الله الرحمن الرحيم من برزده استغفر الله كل ذنب واتوب اليه ما بس مناقضة ما ضربات مناقضة يوم فكرة فلاش إذا أنا شهيد جالس طلاق كل شيء هو مثلا الشهيد جالس بدو باكس مسير طبعا الباص مسلم عربي بدو اسم الله كما إمامات مسلم بلو إمام زربنا أئمة الهدى وأئمة الكفر القرآن يقول باص بلو مستقيم كونا رجالون سا منفي كجدة كافر أئمة الغنم جيرون كسنا بولي بولا تيجي كون بيجيكاس إيش فلاش يشاتو أدنى ذاتين إمام الغنم نور الإمام رسولنا كان عروض يوم كنا تنفي شيء من السلام جوان يرى دون لكل كم باش يسأل لكل جميع. عدالة خراب होते हैं عدالة شرط नहीं है हर चीज़ सही عدالة मर्तबा इसमें أحسنتم. سلام يعرف كلهم سوسة عدالة بالإسلام بتجاه مثلا اسمه معصوم شيء. مثلا غير معصوم شيء من ذلنا اسمه كبرى شيء إثبات الكبرى يحتمل. يا شو ما ثلاثة مشترك تجربي مشترك قادر. ناقص كده قادر. كيف شو معصوم إذا ما بين الكلام ذلك؟